شيل واحد بس من ده. لو بقى حبيت اجيب من هنا احطه هنا. جيب ايه؟ فهمتك؟ روح هناك، روح هناك خالص. انا بعد التكييف، راح اشيل التكييف ده مش عاجبني. شيل من ده، الاوضه دي حر اصلا. ابني بس خالص. ايه مثلا؟ انا بقى ايه؟ الدولاب ده بنحطه هنا. وجيب ال ولا ممكن اخلي السرير كده من هنا؟ ليه؟ ليه تنام هنا ليه؟ انا هعمل حاجه واجي حمام. اسمع. ياد مالك روشتنا فيه ايه؟ ما تهمل. ايه يا رامي؟ ما انت قعدنا بره ممكن اي حد يقفشنا. يلا ندخل نقعد جوه بقى. يقفشونا؟ وانا جايبك بملايه. فما انت ايه زي الفلوس؟ ملايه ده ولا مفرش ولا ايه؟ مالكش دعوه، ده ذوق اميره. طيب اهدى كده، اهدى تهدد، احنا مش خاطفينك. لا ممكن تبقى خاطفني، ايه المشكله انت وابني؟ اه انا دلوقتي مسؤول عن الدعايه بتاعت المنافس بتاعك في الانتخابات، وممكن تعملوا فيا اي حاجه انت وابني، انا ما اضمنش. يا عم انا اكيد يعني ما اقدرش اكسب حضرتك. اكيد طبعا، بس يعني حضرتك مفيش منافسه، النتيجه محسومه اكيد لينا ان شاء الله. محسومه ليه بقى ان شاء الله؟ اسمع كلام الولد، النتيجه فعلا محسومه ليا باذن الله. ايوه يعني محسومه ليه؟ ايه اللي هيحصل يعني؟ عشان انا قلبي ابيض، ومحسومه عشان مصلحتك يا حمار. مصلحتي؟ وانا ايه مصلحتي بقى ان الناس تانيه هم اللي يربوا ولادي واخد اوامري من واحده تانيه غير اميره؟ يعني طنط اميره ولا الدكتور مراد؟ يا عمو ما حضرتك عارف الانتخابات دي كلها معموله عشان ادم وساره مش راضيين على معامله طنط اميره، فكده كده مش هيختاروها، فكده كده ملهاش فرصه في الفوز اصلا. واحنا بنعمل كل ده عشان نتجنب ان هي دي اساسا. وانا سامي، هو انت فاكر ان احنا هنيجي نتحكم في البيت ونشخط ونطر وكده؟ اه يا ابني انت عبيط، احنا بنعمل كل ده عشان نلبسكم جميله بس ونضايقكم بيها بعدين. يا رامي الكلام اللي انتوا بتقولوه ده بجد ولا بتضحكوا عليا؟ عيب يا ابني، الواد قاعد بتقول عليك صغير ولا ايه؟ افهم بقى، العيال كده كده هترشحنا، مش فاضل صوتك انت عشان الموضوع يحسم ونتكل على الله. ولو يا سيدي ان شاء الله لما اكسب هتنازل لاميره ويضل ما دخلك شر، والله المستعان. ايه يا رامي ده؟ انت ازاي فكرت في الفكره دي؟ دي فكره تحفه، وعلى فكره بقى ده هيبقى جميل، انا عمري ما هنساه. هيا يا عم صوتك لمين؟ لاخويا حبيبي. برافو عليك، انت اللي برافو.